السلام عليكم خوتي المتتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اموركم بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم البلبوله بإلان وزريعه الكتان، حب الرشاد وحبه حلاوه. هانتوما كتشوفوا عندي هنا، هانتوما كتشوفوا عندي هنا ثمن معلقه كبيرة ديال إلان، عندي هنا معلقه صغيرة ديال حبه حلاوة، معلقه صغيرة ديال حب الرشاد، عندي معلقه كبيرة ديال زريعه الكتان، عندي هنا ربعه ديال البلبوله. وهنا انا بديت الماء كيسخن، وها نتوما معايا اخوتي. دابا غادي نقيو هاد الشيء ديالنا، غادي نخلطوهم كاملين وغادي نقيوهم، ونرجع معكم. هانتوما كتشوفوا بعد ما نقيناهم غسلناهم مزيان، والبلبوله حتى هي غسلناها مزيان، كنقيوها ياك ما فيها شي زبال ولا شي حاجة، غسلناها مزيان. ودابا غلينا الماء ونكمل معاكم. راه الصراحة هاد البلبوله كتجي الصراحة ما شاء الله زوينة في هاد البرد، والله الا زوينة. اللي كترضع كدير الحليب وسميتو الدراري الصغار زوينة لهم داك ماد الا راه الصراحة غزال العظم، راه ما شاء الله فيه واحد المواد زوينين، ولا حب الرشاد وحبه حلاوة حتى هي. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو. هانتوما معايا، هانتوما كتشوفوا بعد ما غلى معنا الماء غادي نديرو معلقه صغيرة ديال الملحة، الملحة ديما على كتبقى على حسب الذوق. غادي نديرو معلقه ديال الزيت البلدية حيت غادي نديرو الحليب. ودابا غادي نلوحو العشوب ديالنا لكاسه الماء كما كتشوفوا. غادي نديرو البلبوله، الصراحة البلبوله هي اللي كتجي الصراحة في هاد البرد زوينة. هانتوما كتشوفوا دابا غتخليوها طيب. هانتوما هنا هانتوما كتشوفوا هي ديك راه طيب. الصراحة كتجي زوينة، كتسخن في هاد البرد. وهنا عندي نص معلقه صغيرة ديال راس الحانوت، عندي معلقه ديال العشوب مطحون عندي تما فليو وازير مرسيطه، المهم العشوب وازير مطحونين مخلطين. غنخليها حتى تقرب طيب، البلبوله ديالنا، وديك الساعة نزيدو لها هاد التوابل. هانتوما دابا بعد ما قربات طيب لنا درنا واحد شوية الماء هنا، ونديرو هاد شوية ديال راس الحانوت وشوية ديال العشوب باش ما يتكركبلناش في الماكلة، ونطلقوهم مزيان. هانتوما كتشوفوا بعد ما طلقناهم بالماء غنديروهم دابا. هانتوما كتشوفوا راه تبارك الله راه طايبه. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. الى عجبكم ما تنساونيش les likes والتعاليق الزوينة ديالكم يا اعز متتبعين. الى اول مرة كتدخلوا القناة اشتركوا والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد، فضلا منكم وليس امرا. وانتم معايا. من بعد ما طابت لنا غادي نزيدو عليها الحليب ونوريكم الطريقة النهائية ديالها. ها انتم كتشوفوا اخوتي الشكل ديالها النهائي، راه كتجي الصراحة ما شاء الله. هانتوما كتشوفوا في هذا البرد، راه صراحة هذه هي دوا البرد. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو. هانتوما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو وما تنساونيش بالتعليق ديالكم يا اعز المتتبعين، والى الفيديو اخر ان شاء الله يا ربي. وعشركم مبروكه، تدخل عليكم الصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي.